روح روح روح. اجونا علاوي اجونا. يدك هورن ابن شوف. بالكاميرا ايش فيك؟ ها؟ شوف حبيبي. الله يكفينا شرها. النارجيله سم. سم. شوف الحذاء وين رابطها، ماكو مكان بال شو اسمه. ماكو مكان بالجنطه. شوف السيارة شلون مليانة. والله كنت راح تحطها شربيه. لا نسوان. شنو جبته؟ يا محمد علي شلونك؟ حبيبي. جنطة خلاص توسخ. اسحبها علاوي حطها فوق هنا. اقول لك المواعين بس ذني ما تجمع؟ والله؟ ها؟ دفنت الخرج. تفسخها ستحاطها بحيلها. لا هي بس هي على المنظف. جيب اللحم جيبه من هاي الباب هاي الباب. مصطفى السلام عليكم. اهلا اهلا. هذا اللحم؟ شلونك؟ خليه جوا، خليه ورا ورا. جيب اللحم. خليه. جيب جنطك شمران، انت جنطك اثقل من عندك مرتي. والله خفيف. كان نسيته فوق. يلا نقول يا الله. نسيت مازندران وين صارت؟ بشمال ايران؟ الشمال كلها مازندران. شو نسيت؟ هيدفون بالجنطة. مصطفى شنو الاخبار؟ شلونك حبيبي؟ شو اخبارك؟ قاعد افكر اروح لايران ويا اخواني. قاعد نشوف الخطط مال السفرة شمال ايران. هسه رايح لبروشه بس عزامك حجي. رايح بروشه وتفكر بايران؟ وانا هناك التقي باهلي والله. براشوف ما رايح لها، بس اهلي مو دوم اشوفهم. وين هاي؟ هاي شنو قاعد تصورني؟ صورك ان شاء الله. الله الله. توثيق جو حار، درجة الحرارة 33 حارة. توثيق رايحين للجبل ان شاء الله، هذول لازم يوقفون. المفروض وقفوا. شو وقت نروح لهنا باريس؟ هاي باريس شو وقت نروح لها؟ رايح لها بس مرة ثانية؟ نريد نكرر. نروح لها ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله السفرة الجاية. والله براشوف وسينايا مدن جميلة جدا وتستحق الزيارة وتستحق ان الواحد يوصي بيها. شنو يوصي؟ recommend recommend recommend. طيب ابو مصطفى بس على صوتك شوي. طيب الدراسة برومانيا تنصح بيها؟ لا هنا والله اذا طب او صيدلة اي، بس باقي الاختصاصات هندسة هم حلوة. كليه بحرية، طيران. ما عندي معلومات عن البحرية صراحة، عندي معلومات عن الطب مشهور برومانيا والصيدله. طيب واللي يجي يحب يستقر هنا؟ يعني يجي يستقر هنا يعني يفتح مشروع عنده فلوس؟ لا مثلا يجي هنا دراسة وراها بعدين يحول عقد عمل. اذا عنده اختصاص مثلا صنعه حلوة، صنعه مهنة يعني. اي مهنة مثلا، اي مهنة يقدر يضبط اموره ويبقى، بس يعني يحصل شغل. يحصل شغل بسيط، الشغل حتى فتح شركة رخيص. بس اهم شيء يكون يتعلم اللغة، اللغة اهم مهمة. طبعا على قولة ابو شاهين، اذا امنت مكر قوم تعلمت لهجتهم ولغتهم، فانت اذا تحكي هنا باللغة مالتهم اكيد تتعلم حياتهم شلون عايشينها، ما تصير عليك حياة صعبة. حتى العمل تحصله بسهولة. طفل. لا جاي يصور. جاي يصور بس الشاشة. ايش بيه العمل؟ حتى العمل تحصله بسهولة اذا كانت لغتك رومانية. اذا عندك لغة رومانية بسهولة ثاني يوم تقدر تشتغل. بس اذا ما عندك لغة، اغلب اهل الشغل هنا والمكانات العمل يقول لك عندك لغة لو ما عندك لغة. هاي اول سؤال يسأله لك. صح. واذا عندك صنعه بايدك تعرف تسويها ما تحتاج لغة. ما تحتاج لغة. حتى لو كلمتين مهمة يعني. اي طبعا، حتى لو كلمتين بالانجليزي ثلاثة على بعضها تضبط امورك تقدر. تمشي حياتك. اي بس اللغة مهمة بكل مكان، بس اهم شيء واحد حتى اذا عنده انجليزية يمشي اموره. يعني الشعب كله يحكي انجليزي. صحيح. بعد صدق. والله ما ادري زين علاوي شنو تنصح؟ تنصح يعني شو تريد؟ يعني تنصح الطلاب انه يجون يدرسون يعني طبعا يكملون حياتهم ويستقرون هنا، انه رومانيا يعتبرون هسه اكثر الناس تعتبر رومانيا حسب الاعلام فقيرة. لا اللي يريد يدرس بيها غلاء يشتغل بهذا يقدر يشغل دماغه ويعرف وين يروح وين يجي. صحيح. انا هسه من الناس اللي عرفتهم هنا برومانيا، يعني من ضمن الشغل مالتي اكو كانوا عندي زبائن عرب لبنانيين مثلا وسوريين، شو يسوي؟ وهو يدرس طب يتعلم لغة المانية مثلا. كمل اختصاص الطب، راح قابل بالسفاره على عمل بالمانيا وراح قبلوه. صح. واحد انا اعرفه مسوي مستوى B2 بالالماني، يعني تعلم لغة المانية كتابه وقراءة. اول ما قابل بالسفاره الالمانية اخذوه، وافقوا عليه وراح هسه يشتغل طبيب بالمانيا. يعني ما يقول لك هنا مثلا راتب 2000 يورو 3000 يورو ما يناسبني برومانيا، بالمانيا اكثر 4000 5، وهناك يدفعوا لك الضرائب واموره طيبة. عرفت؟ للشاطر اللي يعرف يضبط اموره. لا احنا هسه راح نمسح الفيديو كله. دائما حتى يجي دائما راح اعيد. الله يزعل. شوف الناس قد حلوة. هاي سينايا، هاي سينايا، هاي سينايا، هاي سينايا. وجاسم شنو نصيحتك للطلاب تجي لرومانيا؟ لا وقف الموضوع. no comment ابو جاسم. ابو جاسم هسه يصلحنا بسماره فاميليا وينزل هسه احكي عظمه بلسانك. سولف بمكانه، سولف بمكانه. okay راح احكي بمكان ابو جاسم. شباب فزعتكم، ابو جاسم لايكاتكم، شيراتكم، سموريو سموريو. هاي مدينة سيناء وصلنا لها، تبعد يعني انت تخيل بالشتاء تروح براشوف لو جاي مدينة بعد. هاي هم حلوة بالشتاء، هاي ثلج سيناء. والصيف تروح الكونستانسا. وبعد وين؟ بالربيع وين تروح؟ بالربيع عندك مكانات المشاوي وهاي المناطق الخضراء هي كمبنة وغيرها. جبال يعني جبال هيك جبال. يعني وين ما تريد مثلا باي موسم انت موجود، منطقة تروح لها بدون ما تطلع خارج. صحيح. يعني بلد جميل بشكل مو طبيعي، يعني تتفاجئ اذا تشوف باليوتيوب تجي هنا بالحقيقة لا كل شيء يختلف، بس احنا الواقع عندنا يختلف. هاي مدينة سيناء وصلنا لها، تبعد عن بوخارست تقريبا ساعة ونص. مدينة حلوة جبلية صغيرة. يعني لحد الان احنا ما دخلنا براشوف، بعدنا بسيناء. بعد تقريبا اقل ساعة. هاي سيناء. هسه الجو حلو. هاي هنا بيوت جوا القاع، هنا على الجبل. صورة؟ صورة كنا تليفون لو بالكاميرا تدون. كم ميجا بكسل هاي؟ اخذنا كنا شوف. زين المشكلة شنو؟ المشكلة لازم اشغل تليفون واحد. ليش؟ بعيدة شلون تغسل فيه؟ ليش البرنامج؟ كان كانت بيها دقمة هنا. لا مو دقمة هاي. ها مؤمل الامور طيبة؟ والله مكان هذا. هو هذا البيت؟ لا والله مكان، شلون المكان؟ يا مكان السيارة. عم هنا ناس عايشة هنا. حق الله هدوء. كله ايجار هذا، كله فنادق مسوينه. الله هدوء. ايه باردة بالليل. اقول لك هو لونه اصفر. بس عندنا اصفر. الاكسجين هنا. والله تحسب اليوم كله كله. دفة ندفع عليه على الورودة هاي. بسم الله، باليمنى باليمنى طبت باليسرى. شنو فندق صاير هذا؟ والله هاي زينة مال اثنين. انا وجاسم. هاي الغرفة الاثنين من الشباب. ما صار الغرفة الثانية. الجبل ضغط. هاي خلاص اوه بس خلي قال لنا بالمكان. اثنين ثلاثة هنا؟ اي اوكي. ظلمة. ها؟ قلت له الله يرحمه. طلعت كل شيء. Ilia, ți-am spus, cât până la 10 te juca fără probleme. Mai avem adică o oră jumătate, da? المطبخ اليوم والله حلو. ها؟ المطبخ هذا. Scrie și pe mine, pe foaia de niște un frigider. الطاولات. Bine. Numai în interiorul casei, când intrați, mai cred că o să doarmă toți, mai ales seara, dacă vă Mai există mai lumea mult. cu noi. Cum? Mai există lumea aici cu noi. Nu, puțin, mai mult plecați. O să vină, pleacă, vină. جمال. Mănâncă până la deja începe să se adune pe camerele. Deja e târziu. نروح نجيب الأغراض من السيارة. شوف الأكسجين، الهواء شلون نقي، برودة، نسيم، فتشي والله. هنا عشان طلعت قبل. شوف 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 شوف. ليش رايح يوم ما يموت؟ نحمل هسه. ابو حسين عشوي قواك الله. قال مليان، هاي البيت قاعدين بيها مليان هسه، مليان عالم. شميت الريحة وش انتي؟ شميت الريحة؟ تاكل من خيرات العراق، تاكل من خيرات العراق. وينك العراق هنا يا معود؟ هاي خيرات العراق عمي، خيرات رومانيا هاي. لا خيرات العراق يا معود يا عراق. عاشت ايدك ابو جاسم، عاشت ايدك. بس مخرج جديد تطلع امور طبيعية. بس ظلمة ماكو ضاع. الجزمة العشاء بس رقي. جاي اصور لا تحط مامي بالنص. شحماتك لحماتك يا عراق. يلا جيب كل واحد خبز ثقل نحط له لفه. ايه اللحم نحطه كل واحد لفه واربع اشياء. ايه لا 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 لفه، حط هنا نقعد ونسولف. لا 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 لفه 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 لفه. تريد اسحب لي كل واحد بمعونه. اي هاي هاي هاي. تكتل وين الزلاطه؟ هذا الدجاج كملنا اللحم وما صورنا، هذا الدجاج كمل. عيني ما لقيت طول جوا. لا والله ماكو. اكو فرن. ها؟ فرن oven. لا شو اسوي فرن؟ لما انت لا خلصت. ورانا حفل تنظيف. بس الهواء فد شي. ها هواء جو بارد بارد، هو بارد. احنا معقول باوغست شهر الثامن. يلا سجلنا رايحين ماشي. صباح الخير. صباح النور. بعدك قمنا بلو بعد رجعتوا؟ بس نشرب شاي. والله انا قلت طلعنا. شو راح نسوي؟ شو تعتبر هذا شاي عراقي مغربي روماني؟ هذا يعتبر شاي عالمي. شاي كوفلاند. ابو الظروف. ها؟ بس طيب والله ترى. حتى بالجهاز ما لعبنا. ليش ما نلعب؟ والله نلعب هنا. وبعد وقت لو هي سجلنا خروج. V-ați simțit bine? Mulțumim foarte mult. Cu multă plăcere și altă dată când ajungeți cu mare drag. Mersi. Recomandăm oameni. Toți. ابو مصطفى فوق ولا مصطفى؟ فوق فوق مصطفى. ميرسي. الله يحفظك. بس هم مقتصدين بالكهرباء، ما في ضوية. صباح الخير ابو حسين. قلت له راح نجيب بعد مرة ثانية. والله؟ والله. شو شغال؟ مش طافي مشي. لا انا نشرب شاي ونروح معوض. لا لا ايش طويل. ما خرجت كاهي. ها؟ نعم. وين الباصات؟ اتمنى ما عندنا باصات. ما لعبنا بلياردو. وجبت كلاصات ولا جبت كلاصات ولا؟ بالسيارة، وين كلاصات هني؟ مرات وين؟ وين مراتنا؟ ما جبنا بالسيارة لعبنا. لا ما اخذت كلاصات، في كلنا انا. هاي باص. والله قلت له راح اسوي ريكوماندارك هي خطيه. بعدهم ها؟ ضامة قوية. ضامة قوية. نفسي اصدقك. مستر بيست. بدايات البدايات اخلاق. زاهر. زهر الب شكر ابيض سم في سم في سم، كله مو صحي، كله مشاكل. سم ابيض سم ابيض سم ابيض. نستخدم الستيفيا هناك بالناصريه نحط فصوص. ها؟ كارثه. جبتوه بالسياره ما جبتوها؟ قلاصات سفري. بس وين السوق ويتودن عليك؟ شرب هنا واطلع. هذا عندي شو اسمه هذا؟ عندي بسكت بس هناك بسكت شاي. احنا بالسياره ما اخذنا راي وجاز، ما ناخذ راي هسه. اقعد واسكت، صور واسكت، ما احكي ولا هذا عمار موجود، شيخ عمار هو بعد كيف. والله هدوء ما كلها طلعت عبادات. شو بدهم طلعوا انا صفنا. اي يعني 4 ساعات. بس محفوظه هاي. هي بيها يمكن ذني. اقعد برا نشرب شاي. تعيش. رحمك الله الوالدين. اهلا وسهلا. الله يرحمك الوالدين. الجبال. ما يركز هسه، ما يركز. Wake up. Woke up. الجبل، هذا الجبل، خلينا نطلع. احلى جلسه تصوير. ليه ضايج؟ لا، مو انا، وجهي يتعفس بالشمس، مو ضايج. اكثر واحد ضايج. ليش ضايج؟ ها، تريد صورة؟ هذا التليفون. كان جاي يصور هنا. صور فيديو، انت يلا. ما تاخذ من الفيديو. طيح طيح. طيح ينكسر. لا تثبت تثبت. والله هذا حباب، ولا اقول اسمه، لا اجي لا باو علينا لا سولف لا قال. زين، هاي ايدك اللي صارت مرة. وين هذا؟ غير واحدة بيها مثلا. سمعته؟ شنو؟ محمد، سمعته ولا لا؟ لا. والله. شنو قال؟ ما قال. عادي معود الله، هذا اليوم قاعد خايف مسدود. يا رأت مرة. ايه، من كثر الدق مال البارحة. يلا يلا، هنروح، يلا، ما عندنا وقت. CPU، يلا CPU، ما رايح. وداعا فندق جميل. ليش ما ثابتة؟ اقول لك يقولون CPU احلى مدينة في رومانيا.